غنحاولو نتيستيو البوطون موديفي، يعني غندير دابا موديفيكاسيون باغ اكزومبل، نعاود لونسي ليكزيكسيون، غنكليك على شي لين هنا، دونك اوتوماتيكمون بانوا لي دوني ديالو. انا هاد ديزينياسيون هادي بغيتهاش تبقى دي 6، بغيتها تولي باغ اكزومبل هنا نديرو باغ اكزومبل امبريمونت. دونك غنكليك على بوطون موديفي. دونك لا موديفيكاسيون راه داز او نيفو ديال لا باز دوني، يعني الا مشيت لا باز دوني نورمالمون غنلقى انه البرودوي بي 6 هادي ولات ما دازتش ديريكتومون فين في لا ليست ديالي، ما دازتش مباشرة هنا. مم. غنرجعو نشوفو لا باز دوني ديالنا. نفيرمي ديجا هادي ونفتح انوفو لا طابل برودوي. دونك ها هي بي 6 ولات امبريمونت. في ليكزيكسيون الجايه غنلقاو اوتوماتيكمون تبان لي هنا امبريمونت. الهدف ديالنا هو انه اون فوا نكليكي على موديفي، خصو يتموديفيا لي في لا باز دوني ويتموديفيا لي اوتوماتيكمون فين في الداتا غريد فيو ديالي، يتموديفيا في لا باز دوني وفي الداتا غريد فيو ديالنا. نكليكيو على البوطون موديفي لان هاد التريتمون اللي غنديرو لي مع هاد ليفينمون. دونك اون فوا توقع موديفيكاسيون في لا باز دوني، اون فوا توقع موديفيكاسيون في لا باز دوني، دونك هاد لا روكيت هي اللي كتمكنني باش انني نموديفي برودوي في لا باز دوني. ابديت برودوي سي ديزينياسيون ايكال. دونك الا دازت هاد لا روكيت افيك سوكسي راه كدوز ابري. ملي دازت افيك سوكسي هاد سي ام دي بوين اكزيكوت نو كويري هي اللي كتكلف بالاكزيكسيون ديال لا كوموند ديالي. دونك هنا كيف كتوقع لا موديفيكاسيون افيك او نيفو دو لا باز دوني، ما خاصنيش نمشي ندير لا موديفيكاسيون في الجريد فيو هنا. الا درتها هنا راني كنديرها افون كو لا موديفيكاسيون تدوز في لا باز دوني. نورمالمون خصني تدوز لا موديفيكاسيون في لا باز دوني عاد نمشي ندير لا موديفيكاسيون ديال داتا جريد فيو ديالي. ولكن في المرحله هذه شمن لين نورمالمون هو لا لين اللي سيليكسيوني، يعني لا لين اللي مسيليكسيوني هو اللي خاصنا نمشيو لا لين اللي سيليكسيوني هو اللي خاصنا نسوبريمي. حيت الا مشيت ندوز هو اللي خاصني نموديفي لي فالور ديالو. ندوزو نكليكي هنا بحال دابا نكليكي على سكانر، ها هو عطاني لي دوني ديالو. دونك عندي موديفيكاسيون هنا. دونك ديجا سكان ها هو لا لين راه ديجا سيليكسيون. هنا غنسوبريمي سكانر، عندي باغ اكزومبل فيجي قبل فيجي باغ اكزومبل، عندك موديفي لا موديفيكاسيون في لا باز دوني راه دازت. مي شكون هو اللي غنموديفي؟ هاد السكانير هذا خصني نموديفيه. مي انا ما عرفتش، ما يمكنناش نمشيو نديرو. ممكن نديرو الا نشوفو شنو هو لا كولون اللي موديفيتي نموديفيو جوست ديك لا كولون. مي كنخسرو فيها غير كيكون غير بلوس دانستركسيون فوالا زايدين، ماشي ما مزياناش لا بيرفورمانس. دونك يعني خصني نقبطهم كاملين افيكتهم ليت موديفيا. بحال دابا نقبط سي 02 ونشونجي هاد سي 0 هادي دو بهاد سي 02. واخا نص لا فالور ما تبدلاتش، مي افضل من انني نتيستي واش وقعات موديفيكاسيون لا وقعات موديفيكاسيون افيكتي لا فالور. افضل حاجه نقبطهم مباشره افيكتهم. اللي تشونجات تشونجات واللي ما تشونجاش غتغاردي لا فالور القديمه ديالها. نوقف ليكزيكسيون. دونك في هذه المرحله هذه خصنا نعرف شنو هو الانديس ديال لا لي سيليكسيوني. دونك هي int انديس ايغال data grid view 1 point current row la ligne courante hein, point index. احنا خدينا دابا الانديس ديال لا لين سيليكسيون، غنقولوا له دابا data grid view 1 point rows de indice la ligne numéro indice point
sales de 0, la colonne numéro 0, point value égale à quoi? Égale à textbox 1 point texte. بنفس الطريقة data grid view 1 point rows de indice point sales de 1 point value égale textbox 2 point texte. عاوتاني data grid view 1 point rows de indice point sales de 2 point value égale textbox 3 point texte. Data grid view 1 point rows de indice point sales de 3 point value égale textbox 4 point texte. Donc, à lancer l'exécution ديالنا هكا شونجينا لي فالور ديال لي سيلول ديال لا لين اللي هو سيليكسيون. شونجينا لا فالور، خدينا ديك لي فالور اللي عندنا في لا زون دو تكست وموديفينا. دونك هنا غنكليك على شي واحد، غنكليك على هذا، غنشونجي دي 5 بالدي 5 موديفي، غنشونجي البري اللي هو 200، غنشونجيه ب 250. هنا 250. كليك على موديفي. كما كتشوفوا لا موديفيكاسيون راه دازت او نيفو دو لا باز دوني اي في الجريد فيو ديالنا.